أيها الإخوة والأخوات، إن أمامي شخصية بارزة معروفة، وهو بلال رضي الله عنه. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحبه كثيرا. تعرفون عندما هو كان في مكة المكرمة، فكان أمية بن خلف المشرك المعروف كان يعذبه عذابا شديدا. فمرة أبو بكر رضي الله عنه مر ببلال وأمية بن خلف يعذبه، فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا أمية، اتق الله، أنت تظلم إلى هذه الغاية؟ هذا بلال مسكين تعذبه عذابا شديدا ولا ترحم عليه. قال: يا أبا بكر، لو أنت ترحم عليه اشتريه مني. فأبو بكر رضي الله عنه سأله: كم ثمنه تريد أن تأخذ؟ فطلب منه هذا المبلغ، وأبو بكر رضي الله عنه دفع هذا المبلغ لبلال. ثم أبو بكر رضي الله عنه حرره لوجه الله، حرره لوجه الله. فطبعا أبو بكر رضي الله عنه كان معروفا في مكة المكرمة، كان من رجال مكة المعروفين، فحرر بلال. فعمر رضي الله عنه كان يقول دائما عندما كان ينظر إلى بلال، فكان يقول: هذا سيدنا، هذا سيدنا، وحرره سيدنا، يعني بلال سيدنا وأبو بكر رضي الله عنه أيضا سيدنا، فسيدنا أبو بكر حرر سيدنا يعني بلال. هكذا كانت مكانته عند الصحابة. هذا هو بلال. في يوم من الأيام مر به أبو ذر الغفاري رضي الله عنه الصحابي الجليل، فناداه باسم غريب فناداه باسم غريب وهو لا يجوز في الإسلام أبدا. قال: يا ابن سود. ناداه بهذه الكلمة: يا ابن سود، لأنه كان أسود اللون، فناداه بهذه الكلمات، وهذه الكلمات إسلام لا يريد. فبلال رضي الله عنه حزن حزنا شديدا، فذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما زلت ابن سود وأنا دخلت الإسلام، ما زلت أنا ابن سود. قال: ماذا وراءك؟ قال: يا رسول الله، أبو ذر الغفاري ناداني بهذا الاسم لأن لوني أسود. فرسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل رجلا إلى أبي ذر الغفاري فطلبه، وجاء أبو ذر الغفاري، فالرسول صلى الله عليه وسلم تأكد هل هو قال أو لم يقل. فعندما سأله: يا أبا ذر، هل ناديته بهذا الاسم يا ابن سود؟ قال: نعم يا رسول الله، أنا ناديته هكذا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم بعد هذا التأكيد، قال: إنك رجل فيك جاهلية، يعني يا أبا ذر أنت مسلم لكن ما زالت جاهلية في قلبك، إنك رجل فيك جاهلية. فعندما سمع أبو ذر الغفاري فحزن حزنا شديدا ولام نفسه، ثم طلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينظر إلى هذا المنظر الجديد. ما هذا المنظر الجديد؟ هو أن أبا ذر وضع خديه على رجل بلال، وضع خديه على رجل بلال، والرسول صلى الله عليه وسلم يشهد هذا المنظر. فقال بلال لنفسه، فقال أبو ذر لنفسه: يا أبا ذر، هل عرفت من أنت؟ هل عرفت من أنت؟ يعني أنت أصبحت متكبرا وإنك رجل فيك جاهلية، الآن أنت وضعت خديك على رجل بلال. إذن أيها الإخوة والأخوات، العصبية عصبية، العصبية جاهلية. واحد
إذا يفتخر بلونه، يفتخر بلسانه، يفتخر بوطنه، يفتخر بماله، هذا لا يجوز. وبالأخص للمسلم أنه ينادي باسم جميل لا باسم سيء. فرأيتم أن أبا ذر الغفاري كيف طلب العفو، وكيف وضع خديه على رجل بلال وطلب أمام الرسول: يا بلال أعفو عني، يا بلال أعفو عني، أنا ظلمت نفسي وأنا أعتذر. فهكذا هذا هو الدين.